السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. وقال النبي السيف والملاحم نبينا محمد صلوات الله عليه وسلامه: والذي نفسي بيده لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أيها السادة، أيها الأعزة، إن مما يدعوني إلى غبطة وسرور وحبور أن أسعدني الله عز وجل ووفقني لتقديم خطبة موجزة إلى حضراتكم حول موضوع فضل الشهيد ومكانته عند الله عز وعلا. أصحاب السماحة، من لا يعرف أن ممن فضله الله وشرفه بنعيم الجنة عباده الذين قاتلوا في سبيله بأموالهم وأنفسهم وقتلوا ثم قتلوا وهم أحياء عند ربهم يرزقون، فرحون بما يعطيهم من نعيم الخلد وهم في الروضات يحبرون. أصحاب المعالي، هل نشك في أن الشهادة منزلة رفيعة سامية لا تدانيها منزلة، ومكانة مجيدة عالية لا تساويها مكانا، فمن نالها فقد فاز فوزا عظيما. أفلا نتدبر القرآن ولا نتأمل فيه؟ ماذا يقول ربنا عز وعلا؟ إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. وقال أيضا: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. ما لنا لا نتمنى هذه المرتبة الفاخرة، وما لنا نتخلف عن هذه الكرامة؟ هل فوق ذلك شر؟ وكيف ندبر ونتولى عما كان يقبل عليه رسولنا صلوات الله عليه وسلامه؟ هل يجوز لنا أن نفر مما يوده نبينا عليه الصلاة والسلام وهو أبونا ونحن أبناؤه؟ وهل نريد أن نقول مثل ما قال بنو إسرائيل لنبيهم: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون؟ يا رفقتي المغامرين، كفانا فضلا وشرفا للشهادة ما أفصح عنه الرسول عليه الصلاة والسلام في قوله: والذي نفسي بيده لا يكلم أحد في سبيل الله والله أعلم من يكلم في سبيله إلا جاء يوم القيامة واللون لون الدم والريح ريح المسك. أيها الإخوة، أسألكم، من لا يشتهي أن يتزوج حور الجنة العين كأمثال اللؤلؤ المكنون قاصرات الطرف لم يدبسهن إنس قبلهم ولا جان كأنهن الياقوت والمرجان؟ وقولوا وبالله التوفيق لمن أعد الله هذه الحور؟ ألمن يكفر بربه ويكذب رسوله؟ ألمن يدبر ويولي دبره يوم الزحف؟ ألمن يجبن ويهرب ويرهب؟ قطعا لا. لمن يا أحباب المسلمين؟ لمن نعم أعدهن؟ لمن باع نفسه وماله من ربه بأن له الجنة وقتل ثم قتل قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. ثم انظروا ماذا هيأ الله جل وعلا في جنتي، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه
وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى وثمرات كل شيء ورضوان من الله ولكن لمن يا أحباب المسلمين اعلموا أعد ذلك كله لمن يقبل ويتقدم ويكب على القتال في سبيل ربه ويحوض المعركة ويسحب إلى عدوه بقلب يحب الموت ويكره الحياة وبجسم لا يميل إلى الدعة والراحة وعقل لا يخامره الشق ولا تتنازع فيه الأهواء والأفكار ويحاربه بقوة متماسكة. يا أصحاب القلوب المؤمنة بادروا إلى الشهادة وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت لكم. ولو أختم حديثي هذا بكلمات أمير المؤمنين عمر بن الخطاب حيث سأل فيها ربه الشهادة في سبيله: اللهم ارزقنا شهادة مقبولة في سبيله واجعل موتي ببلد رسولك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.